يا في حياتك راح تزلابح في سناب شات وهذا الدب وهذا الدب. Hello guys, how you doing؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نتوما تشوفوا مع فيديو. في la vidéo تاع اليوم راح ندير لكم un tag، يعني new tag تاع واحد l'application اللي نحبها انا بزاف بزاف بزاف، حتى اللي بزاف نبارطاجي فيها اكثر منهم كامل، سواء اكثر من فيسبوك، انستغرام، واللي هي سناب شات. يا اليوم راح ندير لكم سناب شات tag. كاين quelques questions راح نريبوندي عليهم في هذا le tag. So اذا حابين تشوفوا my answers على هادو les questions، just keep on watching. سناب شات سناب شات. على الحقيقة نحو الحقيقة، فما نجعل للسر لبطلنا روح حميدة تكتشف اليقين، ضوء لما وسط المدينة رسم نداء لمنادينا حين يختفي حين تلك إشارة. La question الاولى هي وشنو هو ال username تاعك sur سناب شات؟ My username is فلا تي في. يعني شوفوا تروحوا الفيسبوك فلا تي في، سناب شات فلا تي في، انستغرام فلا تي في، تويتر فلا تي في، يعني just تابيو فلا تي في كيما اسم la chaîne نخرج لكم everywhere. يعني مانيش دايرة، انا دايرة كامل les réseaux sociaux تاعي نفس الاسم، يعني وين تروحوا تسيبوا نفس الاسم، ماشي دايرة كل وحده وحدها. اوكي. La deuxième question هي وشنو الحاجة التالية اللي بارطاجيتيها sur سناب شات؟ نروح نشوفوها ونوليو. Let's go. La troisième question هي وشنو هو الفلتر اللي تحبيه بزاف؟ Bon، انا نحب بزاف les filtres، impossible راح نخير واحد. So نروح نشوف هذا ال filtre. Bien sûr ما كاينش اللي ما تحبوش تاع الورد، يا مش على الضوء بزاف. هذا الفلتر نحكي فيه بزاف في سناب شات، yeah I love you. هذا الفلتر نموت عليه، ما كاين بزاف يقولوا لي فلا ما تزيدش ديري هذا ال filtre، mais انا نشتي I love it. انا احكوا لي على هذا ال filtre déjà دوتاج. Mais my favorite تاع ال favorite هو هذا اللي يدير ال contour. La question الجاية هي شكون هما celebrities اللي مابونيتهم وتابعيهم sur سناب شات؟ Bon، نبداو من المشاهير تاع مشاهير العرب، بعد نولو للجزائريين ولا نولو les Américains، بعد نولو للجزائريين. اوكي so bon نبداو بالعرب، يعني المشاهير اللي على مستوى العرب. انا نحب خمسة I think، no مو نقولهم après نحسبهم ياك، parce que impossible خير واحدة. الاولى هي oh my baby نهى نبيل. نهى نبيل انسانه. Bon فهذا اللي راح نحكي لكم اليوم كاع وشنو العفسة اللي تجذبني اليوم حاجة. شوفوا كيما انا youtubeuse وعندي des abonnés ونحكي معاهم sur سناب شات، الحمد لله ريبوندي لهم كاع. نهى نبيل aussi تريبوندي لكامل les abonnés تاع، يعني انا par exemple حكيت معاها 3 fois ولا 4 fois. المهم نحب نهى نبيل parce que متواضعة، هي journaliste، youtubeuse، fashionista oh like everything. المهم نحبها بزاف انا هذه. La deuxième هي مودروز. مودروز بزاف نحبها، شعرها bon شعرها راه gris، كان شعرها bleu، شعرها rose، بزاف هايلة. هي سعودية وتسكن في الماريكان وتقرا في الماريكان، فانيك fashionista modèle، بزاف هايلة ومتواضعه. فانا حكيت معاها بزاف بزاف هايلة، هكا كدير هكا fort. يعني انا نموت على اي وحده تريبوندي على les abonnés تاعها، parce que pas mal fois شوفوا انا شفتها في روحي كي نريبوندي لي في يقولوا لي فلا غير انت ريبوندي لنا. Bon I know كاين des filles youtubeuses دريات ام يشوفوا دوك في هذه الفيديو. شوفوا نقول لكم عرسه، juste ريبونديو على بالي بلي تجونا كل يوم بزاف بزاف les messages، mais essayez تريبونديو au moins على نصهم، يعني والله seriously parce que بزاف يفرحوا les abonnés اللي انا ما نحبش نقولهم les abonnés، انا نحب نقولهم my family parce que صح صح هما my family. يعني كاينه نبيل. الثالثة هي دلاليد. دلاليد فاني كنحبها، نموت عليها بزاف. Mais شوية يعني عقليتها مش كما عقليتي، تعرفي كيما مود روز ونهى نبيل يقصروا زعيقيات fort مهابل. انا نحب هذاك ال genre اللي تقصر ما على بالهاش، positive vibes، نموت على هذاك ال genre، فهمتوا؟ يعني اصلا حنا نتبعوا العباد اللي نشوفوهم فيهم شوية من الشخصية تاعنا، كنت كون ما كانش ما نحبوش نتبعوهم. داليد نحبها، هي calme mais شوية من ذاك، I don't know، مش عارف كيفاش نوصفها لكم، mais شوية نحسها calme وانا يعني ما نحبش صار على بيها، mais نحبها والله، تمد هكا نصائح شابين كاع. نحب فانيك مايا احمد، كانت في المالديف by the way، راحت مع تارت، نموت عليها مايا احمد، نحسها يعني تزيد. المهم bon، في celebrities تاع دوك نقزو les Américains، شكون اللي نحبهم؟ نحب نيكي توتوريالز، my best، my favorite، my everything، نيكي توتوريال. حطوا لي نيكي توتوريال نهى نبيل وخلاص، قولوا لي الاخرين ما تزيدش تفرجيهم، normal non، يعني نقدر نصبر على الاخرين، غير هادو زوج اللي لا لا. نحب باتريك ستار، ميني ميك اب. by the way، شفتوا ال highlighter وال lipstick تاع نيكي توتوريال اللي دارتهم en collaboration مع اوفرا؟ بزاف شابين. و aussi تاع جيفري ستار مع ميني ميك اب، دار deux lipsticks و highlighter فانيك هاك، بزاف بزاف شابين في la marque. يا على بالكم بلي جيفري ستار عنده une marque تاع ماكياج وعنده les matte lipstick بزاف هايلين هاك. المهم ما بيش راني نحكي لكم هذا، المهم حبيت نحكيها برك. هذا اللي نحبهم في les Algériens. في les Algériens نحب ريما، ريما نتفرجها، la youtubeuse ريما ريموش، نحب ريما، نحب منال aussi، نحب نتفرجها، نحب صوفي، صوفي صاحبتي، خلي لكم سناب تاعها. نحب حكيم، like شوفوا حكيم يكريتيكي ال youtubeuses algériens، mais انا نشتي، انا نعرفو من الاول، يعني من اللي بدا نشتيه ونحب نتبعو. زيدو شكون؟ oui هذا هما. ال question الجاية هي وشنو العفسة اللي خايفة ينحوها من سناب شات؟ I don't know، maybe les filtres، les filtres هكا شابين cute، surtout la voix بزاف هايلين. العفسة اللي نحبها ثاني في سناب شات بزاف à part les filtres هما ال Bitmoji هذوك اللي يشبهونا، surtout انا يعني كي درتها سمينه خرجت تشبه لي، so yeah، I like it. La question الجايه وشنو الحبسة اللي حبتهم ما كاش في سناب شات وحبتهم يزيدوها؟ non، بالك هنا في الجزائر يزيدونا les filtres تاع كل بلاصه، يديرونا فيلتر تاع هذيك البلاصة على حسب ال location، هذه حبتها بزاف. la question الجاية هي وشنو العفسة اللي بارطاجيتيها sur سناب شات ويعني دارت ال buzz ولا؟ I don't know، بالك الماسك تاع القهوة وال masque ال rouge، parce que درتو sur سناب شات كي كنت ندير فيه، فهمتوا كي سيتو من قبل. باش نكون صريحه معاكم، sur سناب شات نبارطاجي كلش قبل اليوتيوب، so اذا ما كنتش فابونيني sur سناب شات، just go ahead اجيتيني بلاتي جد بالي بالكم هذا. نص صباح نبارطاجي، نرقد بارطاجي، نوض على 4 صباح نبارطاجي، انا قسطو يا vraiment sérieux. ما ننساش شكون اللي تاغيهم. Bon، تاغي ريما، نتاغي رندا، نهلة، تاغي صوفي، نتاغي حكيم même هو اذا حبيت ديرو sur سناب تاعو، تاغي دنيا يور بيوتي. So yeah، هذو هما كانوا mes réponses على السناب شات تاعك. كيما قلت لكم، اذا ما كنتش مابونيني sur سناب شات، just go ابونيوني، سيفلا تي في. ما تنساوش subscribe my channel هكا باش يوصلوكم دائما الفيديوهات تاعي، وضغطوا على زر المنبه باش تجيكم notification بلي راني حطيت فيديو جديده. ما تنساوش تبسموا تبسموا تبسموا، parce que التبسيمه هي اللي تطلع مورالكم، هي اللي تبدل نهاركم، des fois حياتكم. ان شاء الله ما كنتش ثقيلة على قلوبكم، انا اللي نفيدكم ونرسم البسمة على وجهكم. اتهلاو في رواحكم وفي الناس اللي تحبوهم. Peace، à la prochaine vidéo. مش معبونيني في سناب شات، just go ahead واجوتيوني، سي فلا تي في. نخلي لكم هنا السناب تاعي، okay.